السلام عليكم ورحمة الله، مساء الخير. السادة المشاهدون، اللي كيشاهد او اللي كيشوف هذا الفيديو، هذا المقطع، راه احنا دايرينو من دوار تاكنزا، جماعة إيميل ميس، قيادة أركانة، عمالة تارودانت، قبيلة دو محمود، من القبائل اللي كاينه في اعالي جبال الاطلس الكبير. والناس راه كيعانيوا من اثار وتداعيات الزلزال. الناس راه خرجوا من ديورهم، الناس الان راه يفترشون العراء. تقريبا راه 90% من الديور، من مساكن الناس راه طاحت وتعرضت للتلف، تعرضت للتصدعات والتشققات. ها الناس ها هما كبار السن كتشوفوا فيهم، ها الشباب. الله يجازيكم بخير ايها المسؤولون، السلطات، المثقفون، السياسيون، الناشطون الحقوقيون. هادو راه نساء ودراري الصغار. الناس راه ما كاينش اللي يطلع عليهم هنا. الناس راه يعانون، الناس خصهم تغذيه، خصهم ما ياكلوا، خصهم ما يشربوا، خصهم الاغطيه، الافرشه. على الاقل الدار خزاين والدار غرف، الناس فين يسكنوا؟ الناس راه مكرفسه هنا معذبه. الله يجازيكم بخير، نناشدكم، الله يجازي اصحاب القلوب الرحيمه. انتم كتشوفوا هذا الوضع المأساوي الكارثي، وراه كاينه فيديوهات اخرى ومقاطع معده مسجله الديور او المساكين اللي تعرضت للتلف وتعرضت للتشققات والتصدعات. الله يجازيكم بخير، راني نناشدكم تحركوا، شوفوا في هاد الناس. خص اللي يطلع على هاد الناس، راه الناس كتعيش هنا مأساة شديدة. ها الشباب كيشوفوا، هذا غير واحد الجزء، حنا كنصور لكم واحد الجزء من الساكنة او من الناس ديال الدوار. لا حول ولا قوة الا بالله. هاد الناس راه لا حول لهم ولا قوه. الا ما كانتش القلوب ديالكم رقيقه ولطيفة ومتسامحه وكتحرك لهاد الناس، راه قلوبكم من حجر. واسمحوا لي على هذا الخطاب القاسي، راه تعمدت يكون هذا الخطاب هكا، وراه يمكن لي نقرب لكم الكاميرا باش تشوفوا واحد التجمع اخر من الساكنة راه كاين في الدوار من لهيه. كلكم تشوفوا، يقدر الكاميرا ما تبينش. الضوء راه تقريبا 24 ساعة والضوء مقطوع على الدوار. الناس راه ما كاينش اللي يطلع علينا، ما كاينش اللي يسول فينا، ما كاينش اللي يتحرك لهاد الناس. هاد الناس راه منسيون، هاد الناس راه محتاجين عباد الله. انا راه ماشي سياسي، ماشي ناشط حقوقي، ما خدامش مع شي جمعية اطلاقا. انا مواطن عادي من ساكنة هذا الدوار. هذا الدوار هو المسقط ديال الراس ديالي، جاي من مراكش وجاي ماشي باش نترزق ولا باش نجبد شي حاجة من الفيديوهات اللي كنسجلها. وهذا غا دوار تاكنزا، راه يقدر دوار. الاب مسكين، كلشي ناعس، هو مسكين واقف مسكين حاضي وليداتو ومرتو، كلشي ناعس.